الحمد لله الذي جعل زلزلة الساعة شيئا عظيما وأحاط علمها عند نفسه لا يجليها لوقتها، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله عنده علم الساعة. وقال أيضا: إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها. صدق الله العظيم. حضرة رئيس الاحتفال المؤقت وأساتذة البررة والزملاء في الدروس، إني أريد أن أتحدث أمامكم حول موضوع الساعة ويوم القيامة إلى حين قليل ل5 دقائق في اللغة العربية السهلة السلسة، فالرجاء منكم أن تسبوا آذنكم وأن تعملوا بالخير. أيها الطلاب، أنتم على علم تام بأن الله خلق العالم كله، وخلق الحيوانات والنباتات والأشجار والأحجار بهدف خاص وغرض جليل، وخلق الجن والإنس في هذا العالم، فاختار الإنس والجن لعبادته الخالصة وتعبده الجليل، حيث قال سبحانه وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. هذا العالم فانئ حادث، وكل شيء هالك إلا وجهه. هذه الأشجار والبحار والأنهار والبلاد تهلك، وأمر الساعة قريب جدا. قال الله تعالى: وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب، إن الله على كل شيء قدير. واعلموا عباد الله أن الساعة اسم من أسماء يوم القيامة، ولها أسماء كثيرة، منها القارية والصاخة والطامة والواقية والغاشية والعاصفة والحاقة، ويوم الآخر، ويوم البعث، ويوم الخروج، ويوم الفصل، ويوم الدين، ويوم الحسرة، ويوم الخلود، ويوم الحساب، ويوم الوعيد، ويوم التلاق، ويوم التناد، ويوم التغابن. ومع أن العلم بموعد يوم القيامة من الغيب الذي لا يعلمه إلا الله جل جلاله، فقد قال الله تعالى في كلامه: إن الله عنده علم الساعة. وانشقاق القمر في عهده صلى الله عليه وسلم من علامات الساعة. قال الله تعالى: اقتربت الساعة وانشق القمر. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: انشق القمر على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فرقتين، فرقة فوق الجبل وفرقة دونه، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اشهدوا. ومن علامتها ظهور مدعي النبوة الدجالين الكذابين، لا يزال يظهر هؤلاء الكذابون حتى يظهر آخرهم الأعور الدجال، كما قال عليه الصلاة والسلام: لا تقوم الساعة حتى يخرج 30 كذابا دجالا كلهم يكذب على الله ورسوله. ومنها ظهور الفتن وذئاء الأمانة، كما قال عليه الصلاة والسلام وهو مستقبل المشرق: ألا إن الفتنة ها هنا من حيث يطلع قرن الشيطان. وأيضا قال: إذا زيعت الأمانة فانتظروا الساعة. قال: كيف إضاعتها يا رسول الله؟ قال: إذا أسند الأمر إلى غير أهله فانتظروا الساعة. أيها المستمعون الكرام، إنكم عرفتم أن تضييع الأمانة لا بشكل خاص، بل إسناد أمور الحكومة من الوزارة والإمارة والخلافة إلى غير أهلها، وكذا إسناد وظائف المدارس والمكاتب إلى غير أهلها من تضييع الأمانة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا دين لمن لا أمانة له. هذا الحديث وأمثاله يلقي ضوء على أهمية الأمانة ووظائفها، فينبغي للمسلمين أن يعظموا هذه المسؤولية ويعرفوا قدرها، ويلاحظوا ألا ينتهكوا حرمة الأمانة. أخي الله الكرام، هذا القرآن أرشد الناس إلى أحوال يوم القيامة، وعرفنا كيفية زلزال الأرض، وعلمنا منظر صدور الناس أشتاتا، وفهمنا القيامة وهولها، وبين لنا عاقبة من يعمل مثقال ذرة خيرا يراه. إن الله تعالى صرح في كتابه الأقدس: إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يراه ومن يعمل مثقال ذرة شرا يراه. أخيرا أستغفر الله لي ولكم. اللهم احفظنا من فتنة المسيح الدجال، اللهم وفقنا لما تحب